تحيتنا لكم جميعا. متعب الصقار بلون، وكان امبارح متعب بيحكي معي، هذا الرجل رائع عمي ابو الصقار الحبيب. يلا عليهم روح. كل مرة اشوفك فيها ابقى نفسي خذ لك اجيلك اقول لك انك كلك على بعضك عندي بالحياة. ابقى مين معك؟ كل مرة اشوفك فيها اشوفك احلى من القبل، اشوفك احلى من كمان. انا كل مرة اشوفك فيها اشوفك احلى من القبليها، اشوفك احلى من القبليها. كل مرة بشوفك فيها. تحياتي عم تامر ولا عم متعب قصدي. اجيلك اقول لك انك كلك على بعضك عندي بالحياة. كل شوفوا اللي وراه انتم، مش هو المهم، اللي وراه بيقولوا تفضل. احلى من القبل، اشوفك احلى من يلا. خذ لك. كل مرة بشوفك فيها. لا والله متعب احلى من تامر الصحيح. متعب يلا متعب روح وبنكمل. مرة اشوفك فيها ابقى نفسي اجيلك اقول لك انك كلك على بعضك عندي بالحياة. على بعضك عندي بالحياة. صباح الخير متعب، صباح الخير تامر برضو بنصب عليه إذا بده، بس يلا صباح الخير حبيبي متعب الصقار، وصباح الخير ست خولة العرموطي. ولا لا لا مش معقول يعني، يسعد دينك يا متعب. بيقولوا له ماهر الدوخ صباح الخير. متعب الصقار، متعب. هلا دكتور. كنا يا متعب اليوم، طبعا امبارح حكينا على التليفون، كنت بتتصل فيه لموضوع اخر، وانا زي ما قلت لك انت بعيوني لانه انت مطربنا الحبيب وصوت الاردن الغالي، وانت من الناس اللي في طيبة الدنيا. والله هو العتب على قد العشم. والله يا دكتور انا عتبت على الدكتور ايمن تيسير، بنقول طب اذا انت عميد كلية الفنون ومش قادر تعمل لنا اغنية اردنية وتعمل لها برواز صح، مين بده يعمل لها؟ كلنا بنشتغل مع بعض متعب. كنا قبل شوي بنعمل بنطلع شغله الك على الهواء، انك مغني يعني شغله تامر حسني اللي انت مغنيها كل مرة. كل مرة. من وين جايب هاي السلامة؟ والله يا دكتور انا قبل فترة كان في هي قبليها كنت مغني لامون اللي غاروا مني للاستاذ لطفي بشناق، وبقول له انا استاذ لطفي انا عامل معك ديو. بقول لي انا ما بعرفك، قلت له لا انا زي محمود الشنايني حب 100 واحد من طرف واحد. محمود الشنايني ضل يحب على حاله. بضل بقول قديش بتحبه، قال 100 واحد بحبني بس من طرف واحد. قلت له، قال لي سمعني شو عم تعمل، قلت له لاموني، لاموني اللي غاروا مني، لاموني اللي غاروا مني قالوا لي وش عاجبك فيه، لاموني اللي غاروا مني. فصوتي تعبان شوي. لا معلش، سلام انت عم انت يعني هيك بتروج فلكلورك. نعم. يعني اللون اللي انت بتقوله قاعد فيه انت عم تخلط مزيج ما بين هون وبين هون. نعم. فهي شغله مش سهلة انك انت عم تعمل كرد وترجع تعمل رست بنفس الوقت. نعم. يعني لا التجربة حلوة يعني، شغلة طبعا بعيدا عن كونها تجربة حلوة انك يعني يكون مقامين بتشتغل عليهم مختلفات. نعم. اضافة لهذا انه شغلة هيك فيها طرفة ونعومة ولطافة يعني. يعني محببة حتى لما بغنيها يعني بالحفلة اللي كنت بغنيها فكثير كانوا مبسوطين، حتى كان في يعني هي كانت في احد الجامعات بمطعم جرش. نعم. فانبسطوا حتى يعني توانسة جزائرية بصاروا بقول لك انت عم تعمل شغله يعني، قلت لهم انا مش راح اقدر احفظ لانه انا بحب دائما متعنصر للاردن زيادة شوي عن اللازم. طبعا. اغاني فلكلوريه يعني كل حتى لما بدي اغني لورده فبغني بطريقتي، يعني اقول اكذب عليك، أكذب عليك، أكذب عليك، أكذب عليك. يعني أول إشي بدي أقول لك في كثير رسائل من الناس اللي بحيوك، أولهم السيد الفاضل الأخت الحبيبة خولة العرموطي بتقول تحياتي لمتعب الصقار الرائع. الله يحييك ويحييك يا رب. ست خولة ومين كثار الحويطات، متعب بدي أقول لك، ومن الأغوار ومن معان ومن كل الناس. أنا بعد بكرة بالغور راح أكون. على الغور نزرع، على الغور نزرع بساتيني. على الغور نزرع ابو يسعد. طب اسالك، بتعرف طماعين الناس لما يسمعوك بتغني لتامر حسني، فحدا كاتب لي تخيل انه يغني متعب بوس الواوا دكتور. يعني اللي صنع البيانو بيقولوا له ليش ابيض واسود؟ قال عشان انت تلونه موسيقاك كما انت. طبعا يعني مو صعبة، هي جملة موسيقية. بوس البابا، بوس الواوا، بوس البابا، بوس البابا. هي الفكرة انه انت أنا مقتنع بالنغمه، هي نغمة يا كورد يا بيات. طب كيف ممكن كيف ممكن تطلع على الكورد، على المقام اللي انت بتشتغل عليه؟ بوس الواوا؟ وبتعرف انه صوتي كويس حتى بخليك ترقص عليه، بس المشكلة اللي عندي انا لا احكي لي، احكي لي بس الدخلة، يعني احكي لي بس يلا. بوس الواوا شيب الواوا خلي الواوا صح. يعني بتذكر زمان كنت اغني. والله انت رائع يا متعب. انا اتفضل. انا بدي احييك. الله يحييك يا دكتور، واوجه لك قبلات الناس ومحبتهم، وليد الطباسي ومتعب واحمد انصرات وخريسات وكل ما ضلش حدا الا بقول متعب حبيب الشعب. احنا نكبر ببعض، حتى كان متعب غلط انتقدني بالشيء الصح، ولما قدم شيء كويس كمان اعطيني معنوية، لما نكون مراقبين بعضنا صح طبعا ننهض بالبلد. طيب هذا واحد بيقول لك عض الواو. طيب اسمع، احكي لي بس هلا بالخميس عشان انهي معك بكل محبة، عشان نضلنا على نهاية الحلقة نقول هلا بالخميس بصوت متعب. دكتور مش طالع معي صوت، مش طالع. بتطلع هلا بالجمعة. كنت بدبي انت مش هيك؟ اول كنت بالامارات بالعيد الوطني لدولة الامارات. شكرا لك متعب الصقار، تحياتي. وخذوا شوف الديو تبع زي الشناينة بحب 100 واحدة من طرف واحد. يا.